بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله مولانا العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم تحفة المؤمن الموت صدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب صل وسلم وبارك عليه मुसीबते ना पाई जदी मुसीबते ना पाई जदी कोरोना तुम्हार खबरे हसरे की होरे अमान खबरे हसरे की होरे अमान मुसीबत